سفيان رجع حتى هو، باش ما نكذبوش، اللي كان فرح سمع ال message ديالي. ديما كنقولها، ملي كنقول ما عندي حتى شي حاجة مع اللاعبين، اللي كيستاهل خصو يجي. سفيان خدم دابا عام ونص، ماشي هي بزاف، مرة مرة كيسحب لهم بزاف، الحق عام ونص ما هي والو. donc خدم عام ونص باش يرجع وكيستاهل. وفين كيستاهل؟ علاش؟ بان في la meilleure des compétitions، هي la Champions League. وملي كتماركي في Champions League فحال اللي دار، وملي خدم، وملي عمره ما هضر، هنا كتشوف لاعب كبير. عمره ما سمعتوش كيهضر، ديما خدم. هو ال message اللي بغيت نسرد في هذا المنتخب، بلا ما نهضروا، خدم وملي غتستاهل غتجي. من بعد انا خصني نحط له des minutes باش حتى هو يبين. غنشوفوا واش غنحطوها له في الماتش الاول، في الماتش الثاني. بالحق اول حاجة بغيت نقول له برافو، ملي واحد عنده، comment je peux dire، la volonté، الرغبة يرجع، باش يرجع في المستوى ديالو ويخدم على المنتخب، مزيان. هو l'exemple اللي بغيت نعطي في المنتخب. قبل كانوا كيجيو غير على الناس كيغوتوا ولا الناس خدامين وباغيين يجيبوا واحد الصحه. هو خدم، يمكن عنده 8 buts في ال Champions League asiatique، c'est peut-être le meilleur buteur. bravo لسفيان، وانا فرحان يجي وفرحان يجي يعاوننا. donc تا هو يقدر يعاوننا parce que عنده en ce moment، بحال اللي قلتي، عنده la qualité devant le but باش ان شاء الله يعاوننا في l'efficacité. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتضغطوا على زر الجرس. شكرا.